عالسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من أوتو بلوس اللي نوعدكم باش تكون سبيسيال كيما عودتكم. الجمعة اللي فاتت كنا حكينا على ايفينمون مهم برشا في الموند اوتوموبيل في تونس. بالضبط le 22 mars, la société Sotudis, filiale du groupe automobile الزويري, a présenté لأول مرة كرهبتها جيلي اللي assemblée في تونس. الحدث هذا صار في الشوروم دو لا مارك في بن عروس وين احنا موجودين اليوم. لا جيلي جي سي 6 بدات كوميرسياليزاسيون نتاعها في المارشي، هذاك علاش اخترنا في اوتو بلوس باش نجربوها لكم. حلقتنا تبدا توا، اقعدوا معنا. سومير. في حلقة اليوم تتفرجوا في لكونسي ميداس، لا بي ام دبليو سيري 4 كابريولي وجديد بينين فارينا تكتشفوه في نيوز. لسي موتو الجمعة هذه يجيب لنا هوندا سي ار اف 1000 افريكا توين ادفونتور مع محمد سيسي. وبالطبيعة من غير ما تفلتوا لو تست درايف لأول مرة اكسكلوزيفمون في اوتو بلوس مع خولة سليماني اللي باش تجرب لا جيلي جي سي 6 الكرهبة اللي عندها الجمعة ملي هبطت السوق التونسية. مرحبا بكم، هذه اوتو بلوس. جيلي للعباد اللي ما تعرفيش سي une marque mondiale اللي خدمت en collaboration avec d'autres marques renommées كيما فولفو، بروتون وديملر اجي. هذاك علاش elle a misé على les qualités des matériaux, le confort mais surtout le design. D'ailleurs اللي لاحظوا في الكرهبة le côté élégant و chic اما زاد le côté dynamique et sportif في الفاس avant بالكالندر emblématique نتاعها واللي في ترونشان. عندنا دي فار halogènes نحسوهم هكا un peu en relief خارجين شوية على الكرهبة où ils sont réglables en hauteur, des feux de jour à LED وحاجة أخرى très sympathique اللي هي la lampe follow me home، يعني كي تسكر كرهبتك تقعد تشعل حتى توصل لدارك en sécurité. Le pare-choc زادا الكولور نتاعو هو ولي بوانيي الكولور de la carrosserie وداير فيها زادا du chrome اللي on retrouve un peu partout في الكرهبة. عندنا des rétroviseurs dégivrants électriques ou bien sûr فيهم les clignotants intégrés اللي هما زادا خارجين en relief. les jantes نتاعنا alliage 15 pouces ونعاودوا نلاحظوا les lignes très chic de la voiture اللي يمشيو حتى الاريير نتاع الكرهبة. Le télé zeda, on retrouve le côté sportif et agressif de la voiture, fait les feux de freinage, LED en forme de double C, il y a plus d'agressivité لل كرهبة. وعندنا زادا deux séries des feux anti-brouillard. كرهبتنا tricor طولها 4 متر و34 وعرضها à peu près 1 متر 70. الكوفر نتاعها يرفع 468 litres وباللي sièges arrière rabattable يولي يرفع أكثر. coffre vraiment profond
بولين اللي هو حاجة باهية برشا بالنسبة للعباد اللي يبداو ألرجيك. فولون تاعنا ريغلابل اون اوتور، فيروياج عندنا électrique central وعندنا زاده لو فيروياج sécurité enfant. Les vitres نتاعنا électriques، on a 2 airbags قدام الكوندكتور والكوتي باساجي، des rangements un peu partout نلقاو القدام زاده، وفي الكودوار اللي في الوسط اللي فيها رانجمون زاده عندنا 4 appuis tête، زوز القدام وزوز التالي. بخلاف هذا عندنا radar de recul، direction assistée، système ABS et anti-démarrage. التالي كما قلت لكم قبيله les sièges sont rabattables 2 tiers et 1 tiers. Par rapport à la dimension تاع الكهرباء l'intérieur il est vraiment très spacieux. مقعد اللي كان نجربها في الكيس، اما قبل هذا نمشيو نشوفوا النيوز ونرجع. نبداو النيوز متاعنا جمعة هذه بالماركة الطليانية المختصة أساساً في الديزاين متاع لي كاروسري أوتوموبيل اي ترانسبور. مفهمش منها برشا وهنا عرفتوا على شنو نحكيو. بينينفارينا اللي العام الجاي تحتفل بالذكرى 90 تأسيسها، خدمت برشا مع فيراري ومازيراتي وديميزون كبار أخرين. اليوم نحكيو على لا نوفيل برلينيت باتيستا اللي قدمتها بينينفارينا في جنيف في أول شهر مارس. الكرهبة اللي كانت تنجم تكون اون فيراري لكنها مطبوعة باسم بينينفارينا، وهي مش أول مرة ماركة تعمل الكوميرسياليزاسيون تاع الموديل فيه الاسم متاعها. اليوم لو بروجي باتيستا ما يتلخصش في الابياج كهو، لو ديزاين دو لا باتيستا يجيب معاه لو ستيل بيغا، لي زارتيفيس ايروديناميك نلقاوهم انتجري، اون لارج بريز دير فوق الديفليكتور افون، كازيمون ما نلقاو حتى شي سور لي فلون، سينو نلقاو ان بلي ساتر لا سانتور دو كيس، وتذوب بشوية في جنب التيلاني اللي يخبي لونتري دير. من قدام نلقاو اون لامب لاكلوني والاريير ان فيل روج سور ليني لابوب. في عالم السيارات الخارقة ولا لي سوبر كار ما نلقاو شيء تافه. بور لا بارتي تكنيك مثلا لا باتيستا تنضاف للليستا نتاع لي سوبر كار اللي عنده موتوريزاسيون الكتريك. بينينفارينا اعتمدت على لو سافوار فير دو ريماك، هذا الكل بقوة 1900 نزيلة تخليها تعمل اكسلراسيون في 2 ثواني باش توصل من 0 ل 100 كيلومتر في الساعة. لا باتيستا تدخل في البرودكسيون في 2020 وباش تنافس لا فيتوري باركار دو فيراري، وهكا الحلم متاع الفونداتور دو لابيل تحقق بعد 54 عام من الديسباريسيون تاعها. نتعاداو رونو اللي تستغل المرة هذه لو صالون اوتوموبيل دو سيول باش تكشف على لو اكس ام 3 واللي هو ان اس يو في كوبي اللي يمكن يذكركم بحاجة كي تشوفوه. اون افي نلقاوه قريب برشا في الديزاين من الاركاما، لو موديل اللي تباع اكسكلوزيفمون في روسيا. اما الكومباريزون بينه وبين الاكس ام 3 تجي في الفيزوال مش اكثر. الاركاما نلقاوها تمثل اون بلاتفورم بلو سامبل من دوستر، اما الاكس ام 3 اللي قدامنا عنده دي دوسو بيان بلو مودرن. بما انه نحكيو على البلاتفورم سي ام اف نتاع جروب رونو، وهذا اللي خلاها تاخو برشا من الكاتجار كوبي اللي نعرفوه. الماركة الفرنسية أكدت اللي هذه باش تكون ان شوكار معناها بريسك ديفينيتيف، ولو موديل دو سيري باش يصير اللونسمون تاعو في 2020 في كوريا الجنوبية. نكتشفوا في الاكس ام 3 اون نوفيل كالون، دي بوكليي دي بريز دير ريديسيني، لاريير نلقاوه بلو موسكلي مع دي بار شوك جدد كيفهم كيف لو ديفيزور اللي يولي امبوزون أكثر. رونو ما عطاتش أكثر من هكا معلومات، خاصة كي نحكيو على الموتوريزاسيون اي سورتو لو غاباري دو لوتو. أهم ما نجمو نقولو حتى لتوا هو أنه الكرهبة مش باش تتباع في القارة الأوروبية. نكملوا مع لا نوفيل سيري 4 اللي تحضر في روحها عند بي ام دبليو بالموديل كابريولي اللي مازال كيظهر بالكاروسري ديفينيتيف نتاعو، وهذه فرصة باش نقولوا اللي لو توا ريجيد اسكاموتابل ما عادش موجود. اون كابوت سوبل نلقاوها رجعت في الكرهبة، تذكر بالباز نتاع لا بي ام في سيري 3، وهذا اللي غاب من مدة دوبوي لا جينيراسيون او 46. بعد 15 سنة حسينا لي لا سيري 3 كابريولي ولات بالوقت اون سيري 4 كابريولي. بي ام دبليو عملت مارشارير ورجعت الكابوت سوبل، وهذه أول مفاجأة ظهرت بل أشهر من اللونسمون اوفيسيال متاع لا نوفيل جام سيري 4 اللي باش يصير في صالون فرانكفورت. الكرهبة تظهر في ان ديزاين تري سبيسيفيك بالمقارنة مع الجينيراسيون الموجودة اللي فيها انتوا ريجيد، وخاصة كي نعرفوا اللي الكرهبة تربح اون تيرم دو بوا وقت اللي باش تهبط وتكمل لا سيري 4 كوبي اي غران كوبي.
أول حاجة que j'ai remarqué dès que بديت نسوق في الكهرباء هو اللوفيي دو فيتيس qui est très confortable. الفورمة نتاعو ماهيش مدورة كيما مستانسين. الفورم نتاعو سادابت بالكدا مع المورفولوجي نتاع اليد. دونك سورتو كي نبداو اون فيل ونبدلوا برشا لي فيتيس وكل سي تري كونفورتابل. ما نتعبوش معناتها. الجي سي 6 نتاعنا اليوم 1 لتر 5 100 شوفو دين بويسانس فيسكال نتاعها 6 شوفو والكونسوماسيون موين نتاع الكاربورون نتاعها 7.2 لتر اللي هي ما تسميش حاجه كبيره برشا في 100 كيلومتر بيان سور. انا تو قاعده ندور في قمرت وجي في اكسبري خاطر قمرت كلها ديبونت وعاليه وكل حبيت نشوف كومبورتمون نتاع الكهرباء كيفاش نلقاها فرانشمون تجيو بالكدا في السعده en plus ياك دي رون بوين و دي فيراج دونك elle est très facile حتى الفولون والكل il est pas très dur تجيو بالكدا في لي فيراج في لي بونت impeccable. انسونوريزاسيون باهيه ما نسمعوش بريسك حس الموتور بورتان 100 جفو حاجه اللي تري براتيك سورتو كي نبداو في اوتورود دان لون تراجي وكل واحد يبدا مرتاح. فما حاجه قبيله جي روماركي في الانتيريور اللي لي سياج سورتو سياج باساجي ماهوش ريغلابل اون اوتور وين جينيرالمون ديما نحب فيزيبيليتي باهيه على الكياس دونك ديما نطلع في السياج دونك جافي ان بو بور قلت سورتو كي نبدا نسوق بها بالك شي فيزيبيليتي اللي عندي ما تبداش باهيه برشا. جيتي ايتوني على خاطر اون فريمون اون بون فيزيبيليتي على الكياس خاطر السياج معناتها على باز عالي بارابور aux autres voitures اللي يبدا السياج اللوطه ونطلعوه هذا السياج باهي معناتها عالي بوزيسيون دو كوندويت كونفورتابل زاده. من قبيله تونا قاعده ندور لا كوندويت اللي كونفورتابل ما نحسوش برشا لي زانومالي نتاع الكياس تري فلويد دونك لو رابور كاليتي بري لي لا سورتو كي نعرفوا لي سون يبدا من 42000 donc par rapport à la qualité des matériaux نتاع الكهرباء la motorisation la conduite qui est confortable au col on trouve un bon rapport qualité-prix. عسلامة مرحبا بكم في الليسي موتو نتاع اليوم. اليوم باش نقدموا لكم لا هوندا افريكا توين مش الموديل 750 اللي خرج عام 1981 هذا الموديل 2018-2019 سي ار اف 1000 ادفونتور خدمت برشا على الاوبتيك نتاعها ولا اوبتيك اليت كيما تشوفوا الكراش بار يخرج اون سيري وفيها اون جونت دو 21 بوس. حاجه اخرى شوفوا الريزرفوار نتاعها كبير نجم يمشينا اكثر من 500 كيلومتر والكونتور نتاعها ديجيتال ولي زوبسيون هوني في الكومودو على اليسار دونك كيما تشوفوا لهنا نشوفوا السيل نتاعها عاليه برشا وكيما تشوفوا السيبور التيلاني هذا زاده عملوه باش نجموا كي ندخلوا بها للجبل نحطوا البورت باجاج نتاعنا من تالي. هوندا خدمت على الموتور 998 سنتيمتر كوب وفيه 95 شوفو خدموا زاده حطوا سابو موتور كبير au moins باش تنجم تدخل بها للحجر ou bien في الرمل il protège le moteur. كيما نشوفوا Honda Africa Twin c'est une moto 100% trail.
اليوم باش نقدموا لكم لا هوندا افريكا توين 1000 ادفونتور 2019. الموتور هذه هي من كاتيجوري ماكسي تريل، لا كونكورونت دو لا بي ام دبليو ار 1200 جي اس et la KTM 1290 ادفونتور. من غير ما ننساو زاد دوكاتي ملتيسترادا اندورو et la Triumph Tiger Explorer XC. هوندا حسنت برشا في الديزاين نتاعها، لي زوبتيك LED، اون بول بلو هوت دو 80 ملم، نقص برشا من الريح. ان كاريناج بلو لارج بارابور سي ار اف العاديه باش تظهر الموتور سبيسيال رالي. بوزيسيون دو كوندويت اعلى برشا من الموديل القديم. هكا كملنا ليسي اليوم مع الهوندا سي ار اف 1000 ادفونتور. الموتور ايتي اغريابل، السوقان نتاعها مرتاح برشا، سسبونسيون طايره على الاخر، الفورش انفرسيه عاونتنا برشا في الكياسات وفي الجبولات. كيما تشوفوا كملنا ليسي نتاعنا اليوم. تابعونا الحلقه القادمه، باي باي.